ان شاء الله بخير. اليوم وياكم مقطع جديد ماينكرافت. اليوم حنلعب map جديد وان شاء الله يعجبكم. طبعا بدينا بال map، واليوم حنلعب ويا الشباب. اوه، صندوق هناك يا شباب، لقيت صندوق. هذا الرمل يا شباب، هذا لازم بس الرمل يتكسر، ممنوع يتكسر اي شيء. okay، خلينا نشوف الرمل بيش هيفيدنا. اوه، كل شي ما بيه صندوق والله، هيجي صرفنا رمل عمودة. خلينا ننزل كذا، نتقدم. طبعا انا شباب اسف على الصوت، جايين اخبار وكلبة ولا يجون. اوه، اكو شي هنا. موت روحك، موت روحك. لا والله ما اعرف شنو قصته، من نروح له ما ادري. تعال نكسر الجامة، يعني عادي بالسيفر يا شباب. والله احنا ماخذين معلومة لازم نكسر الجامة. okay، لأن ماكو طريق غيرها. امشي، اطلع اطلع، لا اطلع اطلع اطلع. جيم، شو اسمك؟ okay، نروح نشوف شنو بال map. اوه، creeper. اوه، قناتي بالوصف، قناتي بالوصف، لا تنسون. راح احطها بالوصف. اخ، لا لا شباب، وقعنا. هذا حيقتلنا. اوه، هذا لازم هيك، اعتقد لازم. اي، توقف قدامهم، اوقف قدامهم. إيه. حطيت له، لا، حطيت التراب قدامه واخليه يفته، ولو انه حط الصبار هو يحسب، بس الصبار مين حط؟ لا، مين حط الصبار؟ سبقنا صديقنا راقي نبتون، كل اسم قناته هي. شباب انا مو زين بالقصة. صندوق، لقيت صندوق. وقف وقف، خلينا نجي نصور. شاوروا بيك. لا، هذا الكلب ال skeleton. عمود اسمي الين الين. شباب اصعد ونرجع لكم، او اقول لكم يلا مشوا مشوا. على السلامة. وعلى السلامة لك، صعد، فاتتك الضربة. شباب ما يدري بي انا ضربته. هناك صندوق، ارجع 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 نبتون. يلا. انا اروح له من هالجهة، من هناك صعب. اوقف، لا زين. شنو هاي؟ يا شباب الانطلاق حيصير صعب. نوخر هاي القائمة. راح هنا. اوه، لا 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 لا. okay، نرد نصعد. هاي صديقنا الان، اذا تعرفوه، دي يحاول يصعد بس هو noob. طلع صوتك خجول، هذا الم خجول، ما يحب يطلع صوته، قاعد يمي. صديقكم نبتون بعد المرحلة. وقف وقف، انتظرنا. لك التوخر، لا توقف قدامي، دا راح الحق بيه. شباب اصعد واكمل المقطع وياكم ان شاء الله. فتحت كل الصناديق، روح افتح هذاك الصندوق ولا لا؟ يلا بديت اصور. okay شباب، وصلنا لهنا بالموت، كل سنة نوقع. هوبا، خلينا نشوف شنو بالصندوق. ماكو شيء، اعتقد هو شالها، كان حجاراي اعتقد. قولوا وياي حديداي، حديداي. اختصر الموضوع. شلون حنصعدها؟ انا ماخذها الحداداي، حديداي. يا شباب شفتنا وفتنا. حتى منوق، حتى منوق. خاف واني يا شباب، صار 3 مرات انا اروح واجي اعبرها، وهم ولا مره. جاء عبرنا وراح. طبعا صديقنا ال noob الله هذاك هو، يحاول يعبر بس ما يقدر. يابا انتوا كلكم نوبيات اصلا، انتوا وياهم. يلا نروح نعبر نكمل، لسه هو يجي ورانا. نعوفك؟ يلا نعوفه. لا لا لا، جيب لك رمول تصعد. يلا جيبولي. يلا يلا انا فتت. تعالوا تعالوا على السريع، بدنا ننام. والله حتى الرسمين هناك. يلا يلا. اوقف. بس ليث حيخرب ال server. تعال ليث، اصعد على السريع عاد. تقدر تنام؟ برافو عليك، ها. يلا حتى راسنا هنا لما نموت. لا عبود، عبود، انا خل انام وشوفني وين انام انا. عبود. وين؟ صح النوم، صح النوم، صح النوم. يلا صحيت. شوف انا وين انام. يلا نام. ها شنو؟ ها شنو يا خرا؟ لا لا. شنو هذا يا خرا؟ نمت فوق. يلا يا صديقنا الجبان. كتلة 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 العبود، عبود، عبود. علي يا عبود انت. وجاء صديقنا واخيرا. يلا ناموا ناموا الكل. يلا يلا الكل الكل. ها ها ها. يعني شباب، ما ادري ذول ايش فيهم. لا. يعني قاعد ما اقدر انام، ما اقدر انام، ما اقدر انام. هذا فراش مو مصفي. قوموا، مو بس انا انام. قوموا قوموا، مو بس انا اظل قاعد. قوموا. زين، ليش ما تقدر تنام؟ ما ادري. يلا نجي نكمل المقطع حتى لو نعيده من البدايه. لا لا، تعال خلينا ننام. هاي سويت، ليش شو سويت؟ هذا المندر. ليه؟ تعالوا ناموا يلا. متى نقدر؟ اكو واحد كسر طابوقه من ورا، لذلك ما نقدر. شنو هذا؟ يلا حطينا بدال الرملاية. اي نمت، انا نمت. يلا تعالوا، يلا الكل الكل. نمت. يلا اسد، يلا نبتون، يلا عراقي نبتون، يلا ايه. نمت انا. ألم. طبعا صديقنا ألم طاير بالجو. اظن. والله اخربط باسمه، اسمه غريب. هو يحب. صديقنا المحترف حيعور. مع السلامة. شوفوني شلون حابة شباب. يعني شباب، صار عندي lag. لا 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 لا، اوصل يمهم يا شباب وارجع لكم. اقول لكم ظهر والله رسمت هنا اني. okay، تعال عمود. شباب، عبود راويانهم جنوان، راويهم اني وين، بس شوفهم اني وين. مع السلامة طبعا. يا شباب، مو تقولون لي ما صديقنا نبتون. ها، منو ضربني؟ نص لوتي، نص لوتي، ما حد يهمك. والله واقف ولا دايسني احد ولا هذا ليش منتظركم تجون، شو ما جي صار، ما اعرف شنو صار. هو لقينا حجراية بيك تلا. يا حجارة يا ملاتي. فادتنا والله. يلا هذه. ليش حطيتها؟ هي تفيدنا هنا بهذا المكان. يا سباد، خلينا نروح نشوف ال mob لو ننتظرهم. ها شنو هاي؟ هاي خاف محروقين نجي هنا. لا لا لا، لا شباب، لا. Golden. ها يعني المحروقين يطبون هنا. انت محروق، روح روح. انا يا محروق، تعال. ها يا شباب، اوقفوا، يمكن هاي متاهة او اكو دراج. اوقفوا اوقفوا، خلينا نصعد. يعني أوه، هذا أنا كله راح اروح اتجول. ليش اشوف. متاهة؟ بيننا قبل ما اطب. اوه، هاي باع المتاهة، دليهم. لا، غلط طريقي، غلط غلط. ليه؟ اكو وراك صندوق. لا، لوف لوف، ارجع ارجع ارجع، لوف. منا؟ لا، من هذيك الجهة اللي وراك. اي من هذا، اي روح. عبود انزل انزل، عبود انت انزل، انا اي منا، اي. بعد لوف لوف، اطلع قدامك، اطلع اطلع. لا لا لا، تلوف، رد ارجع، اطلع قدامك، اطلع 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 اطلع، لوف لوف. اي، تعال هيجي. اي، عافية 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 عافية. ارجع اللي وراك. لا لا، ارجع لك، ارجع ارجع. لا، وقعني. لا يا noob، لا يا noob. خلينا نشوف شنو بصندوق. اهو هم حجارة. لا يا noob، يا noob. يفيدنا الحجارة، يفيدنا، شيلوها. زين، بس دلينا على الطريق، دلينا، اي دلينا. okay، لحظة. يعني الشباب يعني حيخرب نبتة. روحوا لقناته و dislike. dislike قبل، dislike. لا تنسوا اطلع اطلع قبل. subscribe. اطلع قبل، اطلع. شكل صندوق اخذوه، يفيدنا الطابوق هذا. شو مين؟ اكو لغز بيه. وينكم انتم؟ شو ما اشوفكم ياكم. عبودي استمر استمر، عبود استمر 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 استمر. اوه، start إيه، forest. اطلع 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 اطلع. يوصلنا للباب. أوه، yes. لا، ما دام اتصلت وانا خليت مو فوق. شو اسمك؟ شو اسمك؟ okay، هسه هذا والله جيمان. هذا يا you just see. الشباب، ترى اسم قناته مو جنوان، راج. جن آي. راجل. للمعلومة. شباب سمعتوا؟ جن اي بالمعلومه يعني اسم القناة. يلا يلا دخلوا دخلوا. أوه هذا سهلة سهلة يا شباب، تعلموا من المحترف. مجرد نشفت نصعد نصعد. يعني شباب. نصعد نصعد نصعد. جن اي. نقمز يعني نقمز. جنوان جنوان. لا لا لا، اظن. يعني شوف شوف الزور، شوف شوف يعني لا. شنو هاي يا اخي؟ ترى ما يصير يوقع بالماي، ضرب. لا. ضرب صاروخ. لا لا. مو قاعدة مو قاعدة شباب، انتوا تشوفوه خوف. ها بعرف المتاهة ما يصير. لا قاعدة بالماي. يلا عاد نروح نكمل الطريق. كمل. شباب ترى مو هالقد محترف، ليش تشوفوني مصطفى game over. يعني مصطفى شوفوني قال انا اخر شيء قد اكيد محترف، محترف. شوفوني شوفوني قد محترف. لا تموت ما صورك. ليش؟ يلا خلينا نشوف المحترف مالتنا. يلا ذاك هو ذاك هو محترف. واقع واقع. لا انت قد يلا المحترف. لا انت قد جنان. ارجع لك والله، ارجع لك اعمرها والله. اسد اسد. المحترف انت واقع. انا نبتون، لا تضرب. أسد. نبتون يا ذكي شباب هذا. طبعا يا شباب خاف تقولون انت ضغط، لا وانما هي هاي هنا الحجار نستعمل هنا شنو كل ساعة حط لنا ماي ترى من يحترق احنا. فد شو صناديق، واحد صناديق. اوه فارغات. لا حديدايه، wow. ولقينا gold، مو اي gold. gold انا باش لقيت. يلا شباب. تعال تعال لا سوي نروح، خلينا ننتظر صديقنا ال noob نبتون. لك صورني صورني وصلت. نبتون. وقع بالماي دي يمشي يا المحترف يا بعد الماي. نبتون المحترف مالتنا. شو تنفات باع هاي بالاخير وصلت هنا. هاي طابوقه خشبايه حاطين لي فوقها. بعد. يلا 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 الكل يصعد، انا اول واحد صعدت للمحترف اللي بيكم. شفت الصناديق؟ انزل لك انت مو محترف، انزل. لك يا اخي تشلب يا شباب، هذا تشلب هذا اول كل ساعة ينسى اسم قناتنا كل ساعة. لقيت طابوق ولكم شيل كل شيء، ليش عايفيني هيك؟ والله ما ندري فتشت اني كيسات من انزل لك انت مو محترف، انزل. ال noob ولا انت حتى بيعرف يضرب. شباب قرار نسوي كافي كافي كافي، لقيت هموت. gold. شباب. وانا ما عندي coal. بعد نبتون مالتنا. يلا ترى احنا حننزل عيني. ها شنو هاي؟ هاي السنة لقيت تفاحة لعب على هالحكي. تعالوا هاي من شباب. اخ اعتقد هاي لازم نفلشها شباب إيه، حتى إيه، يوقع إيه. السيفر كله منا وبعدين نجي ور. عبود لا تسوي اي شيء غلط. yes هو نزلنا. okay شباب. okay اوه. شنو بيه؟ حديد. تعالوا يا شباب تعالوا خلينا ننام. يلا يلا اسد. افتش كل الصناديق يلا. يلا نبتون ما بينا حل نعيد من هناك. نبتون. اخ لقى صندوق حديد. يا شباب هذا يلا ما نتكسر أكو حتى نشوف شباب، كل شي هذاك ما بينا. الفشيش جوا. صارون علينا. يا شباب. okay. ثاني ما نفوت. اخ لا تنسى هالمتاهة، تتذكرها انت؟ يعني شو تتذكرها؟ كذا ترى الشباب احنا ملاعبين السيفر قبلكم. مو تقولون لاعبي. لا شباب قاعد نشاقه. كتبوا من لنا وقع. اكو حفرة تعال تنزل تعال. بيها. انزل انا وما ادري. تعال نبتون تعال. نزلت هنا. لا تكذب اصلا انت، لا والله تكذب. تعال نبتون وراك نبتون. يلا على السريع دنام. اي هاي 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 تعال تشوفني. يلا تنامون، يلا نام نام. وانا وين؟ ما نقدر ننام. هذا اني ما يتكسر. نبتون تعال تشوفني. انا اطلع انا شلون؟ يا لك شباب يا هذا السيفر اي شيء تقدر نبتون. تكسر لازم اسكت تاخذه وياك. يا الحل الوحيد يعني. باعوه يشوفون خاف تقولون دار. يعني هالمرة باعوه هالمرة كنا ما وقع. عندنا mod الخريطة. okay يلا تعالوا ندلت الطريق. هذا لازم نحفر من فوق. كان اكو شلون قولوا وياي هاي الحجارة تتكسر على السريع بالايد. يعني شباب كنا ما عندنا mod الخريطة، هستونا يلا ركبناه. والله انسان مو ركبه mod الخريطة. هسه احط لكم الرابط بالوصف بالقناة، بالفيديو التالي اذا لعبنا ماينكرافت ان شاء الله. هذا الله يصعد قدامي، مي يحترم، مي يضرب بيان محترف. ايه محترف. ايه وها كل واحد كبر. من نقرا لافتة كل شيء ما نفتهم، مو مال انجليزي. شو ما دبوا عنك؟ لا يا شباب، بعد دب مالتنا. لا يا شباب، لا لا لا. ارجع لكم. يلا. نرجع اوصل لهم ونرجع لكم بالتصوير، لان حتى المقطع ما يصير طويل عليكم.